لما تسمع بالفودو على الأغلب اللي راح تفكر فيه هاي الدمى وكيف بيستخدموها ليتحكموا بالأشخاص. لكن لما تيجي على غرب أفريقيا بتكتشف إنه هذا الإشي ديانة عندهم وحقيقتها مختلفة تماماً عن الإشي اللي بنحضره بالأفلام. صباح الخير وسلام من دولة بنين. اليوم أنا موجود في مدينة اسمها ويدا، تعتبر أهم مدينة بالنسبة لديانة الفودو في هاي الدولة، وبدنا نعمل لفة نتعرف أكثر على هاي الديانة ونشوف شو في مدينة ويدا من شغلات غريبة. دولة بنين معروفة بالفودو، وهي الدولة الوحيدة اللي بتعتبرها ديانة رسمية. Voodoo is a traditional and ancestral religion. 40% من الشعب بمارسها تقريباً، وتعتبر من أقدم الديانات الوثنية في العالم بعمر يقارب 10,000 سنة. ما إلها كتاب مقدس وإنما تنقلوها شفوياً. Okay, before doing any kind of ceremony here, the high priest has to kill a goat because in the blood there is energy. وفيها كتير طقوس من مراجعة العرافين والرقصات الغريبة والاحتفالات الروحانية. رح أكون اليوم مع رمي معاه على الماتور، رح ياخدني لفة ومن خلاله رح نتعرف أكثر على هاي المدينة وعلى ديانة الفودو. Assalamu alaikum. Alhamdulillah Rabbil Alamin. يجينا على الغابة المقدسة في مدينة ويدا. هذا المكان شبه الغابة اللي احنا فيها، هي الغابة المقدسة في مدينة ويدا اللي حاطين فيها تماثيل لتقريبا جميع آلهة الفودو. This forest belongs to a king that we call Pase. He didn't die. He disappeared and turned himself into a tree. فبقول لك الملك حول حاله لهاي الشجرة، وعشان هيك الغابة هلأ اللي احنا فيها كلياتها تعتبر غابة مقدسة. وحاليا كتير ناس بيجوا هون بلمسوا الشجرة وبيعملوا أمنية وبحطوا شوية فلوس على أساس إنه الملك هذا يعطيهم هاي الأمنية. When we say that, that seems as a legend, but it's a system of incarnation and reincarnation. ديانة الفودو معروفة في هوليوود على إنها طريقة للسحر الأسود وربط الدمى بالأرواح، لكن في بنين مش هيك بشوفوها. So voodoo, what does it mean? It is the way of remembering of ancestors. And they believe into the four basic elements, like fire, air, water, and like earth. Voodoo is a spirituality, but when we go to the high level of spirituality, there is no good, there is no bad. But the use is everything. We have good people, we have bad people. بعد الغابة المقدسة والتعرف على الآلهة المختلفين للديانة، انطلقنا نشوف أحد معابدهم المكرس لثعبان البايثون. So welcome to you in a temple of Python. You know, the Python is so sacred in our culture. فهذا معبد حيايا البايثون، بعبدوهم هون لأنه في قصة كان في مزارع بحاول يحارب الفيران عنده في المزرعة وما قدر. بالآخر إجوا هدول الحيايا وأكلوا كل الفيران بالمزرعة، فبسبب هاي الأسطورة أو القصة اللي صاروا الحيايا يعتبروا كائنات مقدسة عندهم، خصوصا البايثون لأنها ما بتأذي، وعملوا لهم هذا المعبد. بدنا نحط يما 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 يما. غريب شعور إنه تكون عليك حية. بعد ما حطها على رقبتي صراحة الشعور شوي مريح وباردة شوي مع هذا الشوب، لطيفة. طب رايحين هلأ نقابل رئيس قبيلة الفودو. خلينا نشوف شو ممكن أسأله، شو ممكن يحكي لي عن هاي الديانة. We are in the palace of the Supreme Chief of Voodoo. He said that you are here and you are a son of Voodoo because you breathe and you use the four basic elements. And in voodoo, after you die, what happened? He said when you are in a Voodoo tradition and you die, you rejoin your ancestors. What distinguishes good from bad? You know, if you do not respect the laws of nature, you don't need to take adultery. You know, something like that. But in voodoo, there is no holy book to know what is... No, it's oral, I told you.
هذا اللي وصلنا عنده هو الفتش ماركت. جزء كبير من ديانة الفودو يتمحور حول التضحيات وعمل طقوس بتضحيات معينة، بتقتل حيوانات أو بتشتري حيوانات ميتة وبتروح عند الكاهن الأكبر عشان يستخدم هاي الحيوانات الميتة بطقوس معينة عشان يشافيك من مرض معين، عشان يطلع منك الجن الشيطان اللي فيك أو الروح الشريرة. كله موجود في هذا السوق اللي ورانا. When you go to the fetish market in Togo, it's different. It's very big. It's the same Beninese people who are there. في الفيديو القادم رح نزور سوق السحر في دولة توغو ونشرح عنه، بما ان لقيت هناك كتير تفاصيل اكتر عن دمى الفودو واستخدامات الحيوانات الميتة. شوفوا ورانا هون مرينا بمسجد مقابله بالضبط في معبد فودو، ومعبد الثعابين اللي كنا فيه قدامه بالضبط في الكنيسة. نهاية حسب ما فهمت عن الفودو إنها ديانة وثنية مستنبطة من الطبيعة والكائنات، اعتمدوا فيها على طاقة الطبيعة بالتواصل مع العالم الآخر وتجربتهم البشرية معها أكثر من الاعتماد على رسل للآلهة. بما أنه ما في شيء مكتوب من تعاليمهم ما قدرت أفهمها كليا، لكن المهم بالنهاية أنه هدفها استخدام قوى الطبيعة للخير والشفاء ومساعدة الناس، بعكس اللي بنعرفه عنها من استخدامها لإيذاء الآخرين. شوفوا هون ببيعوا السلاطع، هاي كلها سلطعونات زي ما شايفين. وهاي كانت نهاية يومنا في مدينة ويدا. إن شاء الله استفدتوا لكم شغلتين من هذا الفيديو. أنا هلأ في الفندق اللي نازل فيه جيست هاوس صغير، وهلأ لقيت الطريقة اللي أروح فيها على دولة رقم 58 توغو. كنت خلص مفكر إنه مستحيل تزبط، لكن هلأ لقيت الطريقة اللي زبطت فيها. بشوفكم بالفيديو الجاي، كثر الله أسفاركم، سلام. Merci beaucoup. Oui. Au Au revoir. Oui. Au revoir. Thank you. Thank you. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.